بالبداية اقول لكم الف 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 مبروك بان وزارة التربية تعطيكم الدور الثالث، وهذا بالكتاب الرسمي اللي قدامكم، كذلك التوقيعات من قبل النواب. واذا تريد الدور الثالث وتريد اوضح لك بكم درس تعتبر مكمل ويا هي المراحل المشموله، حتى كذلك الدرجات الاضافية لطلاب الصفوف الغير المنتهية. عزيز الطالب، كل اللي عليك تتابع حساب الانستغرام، اسم حساب الانستغرام اسمه ياقوت الخفاجي، وال user حاليا قدامك. تابعني وحط like للفيديو وانا راح اوضح لك قرار الدور الثالث اي مرحلة يشمل، كذلك طلاب الصفوف الغير المنتهية ما هي الدرجات المساعدة اللي راح تنطلق لكم من قبل وزارة التربية. اتمنى من عندكم تحطون like للفيديو وتنضم لقناتنا مال التليجرام، رابطه في اول تعليق مثبت على مود توصل لك الاخبار اول باول من قبل قناتنا الصادرة من قبل وزارة التربية. هذا كتاب رسمي وهاي التوقيعات اللي صدرت من قبل النواب بعد المناشدات عبر قناتنا التليجرام. نحصل على 50 صوت بالموافقة باعطاء الدور الثالث لطلاب الثالث المتوسط والسادس الاعدادي بكل فروعه. ولكن مثل ما قلت لكم تواصلوا وياي عن طريق الانستغرام، تابعني وحط لي رسالة وانا راح اوضح لك بكم درس تعتبر مكمل ويا هي الدرجات المساعدة اللي راح تنطلق لطلاب الصفوف الغير المنتهية. خلي like للفيديو وراسلنا على الانستغرام ودمتم في امان الله.